حرب إيران وإسرائيل، مين الرابح الحقيقي اقتصادياً؟ في وسط البلد الدخان طالع والراديو شغال على أخبار الشرق الأوسط، وأنا هحكي لك القصة دي من الأول لحد الآخر. الصواريخ الأمريكية والإسرائيلية نورت سما طهران كلها. الدنيا صحيت على خبر واحد بس: الحرب قامت. في نفس اللحظة اللي الصواريخ بتنزل على إيران، في حتة تانية في العالم في ناس فتحت اللابتوب بتاعها وضغطت على زرار واحد بس، زرار باي أو شراء. مش بيشتروا سلاح، لأ، بيشتروا أسهم في شركات السلاح وشركات البترول وشركات الذهب. الناس دي كانت مستنية الحرب دي بفارغ الصبر، عارفين إنها جاية وجهزوا نفسهم كويس قوي. ولما بدأت هم اللي كسبوا من وراها ثروات كبيرة قوي. السؤال اللي هنرد عليه النهاردة مش عن الحرب نفسها، السؤال مين المستفيد الحقيقي؟ مين اللي بيعد فلوس وانت قاعد تتفرج على صور الدمار والحرب على الموبايل بتاعك؟ ومين اللي بيخسر كل حاجة وهو أصلاً بعيد عن الرصاص؟ أهلاً بيكم في ما وراء القصة. قبل ما ندخل في التفاصيل ونكشف الأسماء، ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة وتفعل الجرس عشان توصلك كل التحليلات الجاية أول بأول. يلا بينا. قبل ما نتكلم عن المستفيدين، لازم نفهم الأساس اللي بنحلل بيه. في الاقتصاد في نظرية مشهورة اسمها الدمار الخلاق Creative Destruction. النظرية دي طلعت أول مرة على إيد الاقتصادي النمساوي جوزيف شامبيتر سنة 1942. الفكرة ببساطة: الدمار مش دايماً معناه نهاية الدنيا. الدمار أحياناً بيخلق فرص جديدة. لما شركة قديمة تفلس، بتطلع شركة جديدة مكانها. لما نظام اقتصادي يقع، بيتبنى نظام أحدث على أنقاضه. والفكرة دي بتشتغل بالملي في الحروب. الحروب دمار طبعاً، بس كمان بتعيد رسم خريطة الاقتصاد العالمي من الأول. الدول اللي كانت قوية ممكن تضعف، والدول أو الشركات اللي كانت مهمشة ممكن تنط للصف الأول. وهنا بقى السؤال الجوهري في الحرب اللي بتحصل دلوقتي في الخليج: مين المستفيد؟ الإجابة مش بسيطة، لأن المستفيدين الحقيقيين مش بيلبسوا بدل عسكرية. أغلبهم بيلبسوا بدل شيك جداً وقاعدين في بورصات نيويورك ولندن وطوكيو. خليني أقولك حاجة بتحصل دايماً زي الكتالوج بدون استثناء. في اللحظة اللي يتعمل فيها إعلان عن حرب كبيرة، أسهم شركات السلاح بتطير في السماء فوراً. مش أسهم الطاقة ولا الذهب الأول، لأ، أسهم السلاح. وده اللي حصل بالظبط يوم 2 مارس 2026، أول يوم تداول بعد بداية الحرب. أسهم لوكهيد مارتن طلعت 4.6%، أسهم نورثروب جرومان طلعت 6%، أسهم RTX اللي بتمتلك ريثيون طلعت 4.7%، أسهم بوينغ طلعت 2%. كل ده في يوم واحد بس. والارتفاع المشترك في قيمة أسهم أكبر 3 شركات سلاح أمريكية في اليوم ده كان بين 25 و 30 مليار دولار. يعني في 24 ساعة المساهمين في شركات السلاح جذبوا فلوس تعادل ميزانية دولة كاملة. وده مش أول مرة. يوم 3 يناير 2020 لما أمريكا اغتالت الجنرال قاسم سليماني، أسهم نورثروب جرومان طلعت 5.4% في يوم واحد، ولوكهيد مارتن طلعت 6.5% في 4 أيام تداول بس. يعني قدامنا نمط ثابت: أي توتر عسكري، أسهم السلاح بتطير، والحروب الكبيرة بتعمل طفرات مرعبة. ليه بيحصل كده؟ الإجابة بسيطة جداً. لما الحرب تبدأ، الصواريخ تطير، القنابل تنفجر، كل صاروخ وكل قنبلة بتتضرب لازم تتعوض مكانها. المخازن العسكرية اللي بتفضى محتاجة تتملي تاني، وده معناه عقود جديدة بالمليارات لنفس الشركات. لوكهيد مارتن بتصنع طيارات F-16 ومنظومة ثاد، ريثيون بتصنع صواريخ باتريوت وتوماهوك، نورثروب جرومان بتصنع قاذفات B2 الشبح. كل الأسلحة دي اتضربت في الحرب، وكل سلاح اتضرب لازم يجي مكانه جديد بعقود بالمليارات. في السنة المالية 2026 لوحدها، ميزانية البنتاغون المقترحة كان فيها 204 مليار دولار مخصصة لزيادة مخزون الذخيرة وتحسين سلاسل الإمداد. يعني الفلوس دي كانت رايحة للشركات دي قبل ما الحرب تبدأ أصلاً، والحرب بس سرعت العملية. ومش أمريكا بس،
أوروبا واليابان كمان. شركة رينمت الألمانية طلعت 5%، BAE سيستمز البريطانية طلعت 6%، ميتسوبيشي للصناعات الثقيلة اليابانية طلعت 3%. الحرب في الشرق الأوسط بتصب مكاسب للمساهمين في 3 قارات مختلفة. ودلوقتي ندخل في الجزء الأكثر إثارة واللي أغلب الناس مش واخدة بالها منه. روسيا، بالرغم إنها مش طرف مباشر في الحرب، إلا إنها من أكبر المستفيدين اقتصادياً. خليني أشرح لك إزاي. اقتصاد روسيا بيعتمد بشكل أساسي على تصدير البترول والغاز. الإيرادات دي بتمثل حوالي 30% من الميزانية الفيدرالية الروسية. يعني كل ما سعر البترول يعلى، روسيا بتكسب أكتر. إيه علاقة ده بالحرب؟ الحرب دايرة في الخليج، وبالذات حوالين مضيق هرمز. المضيق ده بيمر منه 20% من بترول العالم كله يومياً. أي قلق أو ضرب هناك بيخلي أسعار البترول العالمية تضرب في السماء، وارتفاع السعر ده معناه فلوس أكتر بتدخل جيب روسيا اللي بتبيع بترولها في حتة تانية خالص. ده اللي حصل. قبل الحرب سعر برميل برنت كان حوالي $73. أول ما الحرب بدأت نط ل $82، وفي أسوأ سيناريوهات التصعيد بنك جولدمان ساكس قال إن السعر ممكن يوصل ل $110. ولازم تعرف إن روسيا كانت في موقف مالي صعب جداً قبل الحرب. في يناير 2026 إيراداتهم من البترول والغاز نزلت ل 393 مليار روبل، أقل مستوى من أيام كورونا، وعجز الميزانية في الشهر ده بس سجل 1.72 تريليون روبل، أكبر عجز شهري في تاريخهم. يعني روسيا كانت مخنوقة مالياً، وفجأة جات الحرب، ومع ارتفاع الأسعار العالمية سعر خام أورال الروسي فاق من غيبوبته وطلع من أقل من $40 في ديسمبر 2025 ل $59.8 في مارس 2026. وده بالمناسبة نفس الرقم اللي وزارة المالية الروسية بنت عليه ميزانيتها لسنة 2026 بالضبط. يعني الحرب دي أنقذت الميزانية الروسية في أكتر وقت كانوا محتاجين فيه طوق نجاة. وخد بالك، كل $20 زيادة في سعر البرميل بتضيف 2.8 مليار دولار شهرياً لخزينة روسيا. لو الأسعار فضلت عالية 6 شهور، روسيا هتكسب حوالي 16.8 مليار دولار إضافية. وفي عامل تاني مهم للغاز. الحرب عطلت صادرات الغاز الطبيعي المسال بتاع قطر. قطر بتوفر حوالي 20% من الغاز المسال في العالم. لما قطر تقف أو تقلل التصدير، أوروبا والصين بيجروا يدوروا على بديل، والبديل الجاهز والأقرب هو الغاز الروسي. المعادلة بسيطة: أزمة في الخليج، ارتفاع أسعار البترول والغاز، إيرادات مرعبة لروسيا، وروسيا بتعد الفلوس من غير ما تضرب رصاصة واحدة. بس علشان نكون منصفين، الصورة أعقد شوية. مركز السياسات الأوروبية CEPS نزل تقرير بيقول إن الحرب دي مش هتنقذ الاقتصاد الروسي المتهالك بشكل كامل. ليه؟ لأن روسيا بسبب العقود الغريبة بتبيع بترولها بخصم كبير من السعر العالمي، وكمان قوة الروبل حالياً بتقلل قيمة الإيرادات بالعملة المحلية. يعني حتى لو برنت وصل $82، روسيا بتبيع بأقل بكتير، وبالسعر الحالي للروبل محتاجة السعر العالمي يوصل $70 على الأقل عشان تسدد التزاماتها. الخلاصة، الارتفاع بيساعدهم أكيد وبيخليهم يتنفسوا، بس مش كفاية يحل مشاكل الاقتصاد الروسي من جذورها. طيب تعالى ندخل على أعقد وأغرب جزء في اللعبة دي. دول الخليج، السعودية، الإمارات، قطر، الكويت، هم في نفس الوقت ضحية ومستفيد. ضحية لأن صواريخ إيران ضربت في بنيتهم التحتية، ومستفيد لأن الحرب رفعت أسعار البترول وفتحت لهم فرص استراتيجية ضخمة. الضرر حقيقي: إيران ضربت مصفات رأس تنورة في السعودية طاقتها 550 ألف برميل يومياً، وضربت ميناء جبل علي في دبي ومنشآت تانية في قطر والبحرين. الوجع على الأرض موجود، بس مين اللي بيستفيد من ارتفاع أسعار البترول الجنوني ده؟ هم نفس الدول. زي فلاح أرضه اتضررت من عاصفة، بس العاصفة خلت سعر محصوله يضرب في السماء، فبيعوض خسارته وزيادة. التفصيلة اللي بتعمل الفرق: السعودية والإمارات مجهزين نفسهم، عندهم طرق بديلة لتصدير البترول بعيد خالص عن مضيق هرمز. السعودية عندها خط أنابيب شرق-غرب بيوصل للبحر المتوسط، والإمارات عندها خط أنابيب لميناء الفجيرة بره الخليج أصلاً.
يعني في الوقت اللي المراكب واقفة خايفة تعدي من هرمز، السعودية والإمارات بيصدروا من سكك تانية وبأسعار مضاعفة. والمفاجأة، قبل الحرب بفترة السعودية والإمارات زودوا صادراتهم استباقياً بحوالي 500,000 برميل يومياً، ومالوا مخازنهم في اليابان ومصر. يعني كانوا مستعدين وعاملين حسابهم. وده يخليك تفهم إن الصورة مش بريئة 100%. على المستوى الاستراتيجي، ضرر إيران للمنشآت الخليجية زود الغضب الخليجي منها. يعني بعد ما الحرب تخلص، دول الخليج هترمي تقالها كله مع أمريكا وتبعد أكتر عن إيران، وده بيخدم مصالح الغرب والخليج في نفس الوقت. خليني أخدك لبعيد شوية. شركات زي شافرن وإكسون موبيل وتوتال إنرجي الفرنسية، يوم ما الحرب قامت أسهمها كلها طلعت فوراً. ليه؟ سعر البترول زاد، يبقى أرباح اللي بيمتلكوا آبار بترول هتزيد. بس في بعد تاني أهم بكتير. الحرب دي بتسرع عملية تنويع مصادر الطاقة في العالم. الدول اللي كانت معتمدة كلياً على بترول الخليج دلوقتي حاطة إيدها على قلبها وبتدور على بديل، وأمريكا كانت مستنية اللحظة دي. في 2026 أمريكا بقت أكبر منتج بترول في العالم، وصادراتها من الغاز الطبيعي المسال زادت بشكل مرعب. الحرب دي بتجر أوروبا تزود استيرادها من الغاز الأمريكي، وبتخلي آسيا تعتمد أكتر على البترول الأمريكي. يعني بالبلدي، الحرب في الخليج بتفتح أسواق جديدة جاهزة لشركات الطاقة الأمريكية. ودي مش نظرية مؤامرة، ده اقتصاد بحت. لما المنافس بتاعك يتضرب وشحناته تتعطل، انت اللي بتكسب وبتبيع مكانه. وفي أوقات الأزمات الكبيرة والحروب، في أصل واحد دايماً بياخد اللقطة ويطير: الذهب. الذهب في مارس 2026 وصل لأرقام مرعبة وتاريخية ما سمعناهاش قبل كده، $5,500 للأونصة، وبعض التحليلات بتقول لو الحرب استمرت ممكن يلمس $6,000. مين الكسبان هنا؟ أي حد كان عامل حسابه شايل ذهب، بنوك مركزية، صناديق استثمار، وحتى المواطن العادي اللي اشترى ذهب أو سبيكة يحفظ بيها فلوسه. كلهم كسبوا ومحافظهم زادت. ومش الذهب بس، السندات الحكومية الأمريكية سعرها زاد، الفرنك السويسري زاد، الين الياباني زاد. كل الأصول اللي بنسميها ملاذات آمنة والناس بتهرب ليها وقت الخوف أسعارها طلعت. المسألة هنا مش مين اللي بيحارب، المسألة مين اللي كان قارئ المشهد ومجهز محفظته للسيناريو ده. وعلشان الصورة تكتمل لازم نتكلم عن اللي بيدفعوا الفاتورة، وخسائرهم دي بتوجع بجد. الخاسر الأول الدول المستوردة للبترول. اليابان بتستورد 100% من احتياجاتها البترولية، مؤشر نيكي وقع 1.3% أول ما الحرب بدأت. الصين أكبر مستورد في العالم بتجيب نص احتياجاتها من الشرق الأوسط، والهند نفس الكلام. كل الدول دي هتدفع فاتورة طاقة أضعاف مضاعفة، وزيادة أسعار الطاقة معناها تضخم، والتضخم معناه البنوك المركزية مش هتعرف تنزل أسعار الفايدة. جانيت يالين وزيرة الخزانة الأمريكية السابقة قالتها صراحة: أزمة إيران بتخلي الفيدرالي يتردد 100 مرة قبل ما يخفض الفايدة. يعني المواطن العادي في أمريكا وأوروبا هيدفع ثمن الحرب دي في قسط البيت والأكل والشرب. الخاسر الثاني قطاع الطيران. المجال الجوي في المنطقة اتقفل، الشركات بتاخد مسارات أطول، رسوم التأمين على الطيارات بتضرب في السماء، أسعار التذاكر بتغلى، والشركات بتبدأ تنزف خسائر. الخاسر الثالث السياحة في المنطقة. مؤسسة أكسفورد إيكونوميكس توقعت إن السياحة للشرق الأوسط هتنزل بين 11% و27% في السنة. الإمارات اللي بنت اقتصادها على السياحة والأعمال هتحس بالضربة دي مباشرة. الخاسر الرابع الاقتصاد العالمي ككل. نفس المؤسسة حذرت إن الحرب لو طالت وتصاعدت ممكن تدخل العالم كله في ركود اقتصادي. طيب الصين هي اللغز الأصعب في المعادلة. الصين أكبر مستورد بترول في العالم، نص وارداتها جاية من الشرق الأوسط، وإيران لوحدها بتديها حوالي 13% من بترولها. نظرياً الصين خسرانة جداً من قطع الإمدادات دي، بس الصين مش ساذجة، عندها احتياطيات بترول استراتيجية مرعبة، كانت بتشتريها وتخزنها وقت ما الأسعار كانت في الأرض، وبسبب الأزمة هتضطر تشتري من روسيا، وروسيا طبعاً طايرة من الفرحة لأنها هتبيع بسعر أعلى لحليفها الصيني. وعلى رقعة الشطرنج السياسية، الحرب دي مصلحة كبرى للصين، سحبت تركيز ومجهود أمريكا وإسرائيل لملف الشرق الأوسط، وده بيدي الصين وقت أطول ومساحة تتنفس فيها عشان ترتب أوراقها في ملف تايوان وبحر الصين الجنوبي بدون دوشة. وإيران حليف قوي للصين. الحرب دي هتخلي إيران يا إما تضعف وتنهار يا إما تدخل في مرحلة إعادة إعمار طويلة، وفي الحالتين مين اللي معاه الكاش؟ الشركات اللي هتدخل تبني وتعمر وتسيطر. الصين بالظبط، يعني نفوذ صيني أعمق وأقوى بكتير في الشرق الأوسط. وهنا بيجي الدرس العملي اللي لازم تتعلمه. الناس العادية أول ما تسمع كلمة حرب بتفكر في الدم والدمار وبس، لكن الاقتصاديين وحيتان السوق بيفكروا في المعادلة كلها.
المحللين الكبار عرفوا منين وكسبوا إزاي؟ السر في حاجة واحدة، مؤشرات التوتر الجيوسياسي. لما التوتر يبدأ يعلى، السوق بيديك إشارات واضحة زي الشمس. قبل ما أول رصاصة تضرب، أسعار البترول بتبدأ تحط علاوة المخاطرة ريسك بريميوم. بنك جولدمان ساكس قال إن العلاوة دي وصلت $14 إضافية على كل برميل قبل الحرب. أسعار الذهب بتبدأ تزيد، أسهم شركات السلاح والدفاع تاريخياً بتبدأ تعلى، تكلفة التأمين على السفن في مناطق الخطر بتضرب في السماء. كل الإشارات دي كانت موجودة وبترن زي جرس الإنذار قبل الحرب بشهور. اللي فهم الإشارات واشترى أسهم دفاع وطاقة قبل الضربة كسب ملايين، واللي تجاهلها إما خسر أو فاتته الفرصة. الدرس المستفاد: الاقتصاد مراية السياسة، والسياسة دايماً بتديك إشارات وتلميحات قبل ما تاخد الأكشن. المشكلة إن أغلبنا ما بيعرفش يقرأ الإشارات دي. طيب، هل الحروب مفيدة للاقتصاد؟ لازم نكون صراحة، سؤال فلسفي واقتصادي قديم. الحروب بتقتل البشر، بتهد البنية التحتية، بتغرق الحكومات في الديون، بتوقف عجلة التجارة العالمية. على المدى البعيد الحروب بتدمر الكل تقريباً، لكن على المدى القصير وفي أماكن بعيدة ومحمية من أرض المعركة، الحروب دي ممكن تكون منجم ذهب لبعض الناس والشركات. إحنا مش بنقول إن الحروب حاجة حلوة، إحنا بنقول إنها بتعيد توزيع الثروة. ناس بتفقد كل حاجة وناس بتكسب كل حاجة. والسؤال اللي لازم تسأله لنفسك دايماً: أنا مين في المعادلة دي؟ طيب، مين اللي صنع الفوضى؟ هنا بندخل في الحتة الوعرة. نظرية الفوضى الخلاقة مش بتسأل بس مين اللي يستفيد، أحياناً بتخليك تسأل مين اللي عمل الفوضى دي أصلاً؟ ده سؤال مش هنعرف نجاوب عليه بإجابة قاطعة، بس نقدر نحط الحقائق على الترابيزة. الحقيقة الأولى: شركات السلاح بتبيع لكل الأطراف. أمريكا بتبيع للسعودية والإمارات وإسرائيل، وروسيا بتبيع لإيران وغيرها. يعني تجار السلاح بيكسبوا مهما كان مين اللي هينتصر. الحقيقة التانية: صناعة البترول بتتلعب بالسياسة. لما أسعار البترول وقعت في 2025، شركات البترول الأمريكية كانت بتضغط بشراسة على الحكومة عشان تلاقي حل يرفع الأسعار. الحقيقة الثالثة: التوترات الجيوسياسية دي أداة الدول العظمى طول عمرها بتستخدم الصراعات الإقليمية عشان تحقق أهداف اقتصادية وسياسية تخدم مصالحها. بس لازم نكون حذرين جداً. الكلام عن مين خطط وعمل الفوضى بيدخلنا في سكة نظريات المؤامرة اللي صعب نثبتها بالورقة والقلم. المنهج الاقتصادي السليم بيقول: خلي رأيك مبني على الأدلة اللي في إيدك، وخليك مرن تغير رأيك لو الأدلة اتغيرت. طيب، إيه أثر الحرب دي على مصر والدول العربية؟ مصر موقفها حساس جداً. قناة السويس بيعدي منها 12 ل 15% من التجارة العالمية. أي توتر وقلق في المنطقة بيخلي السفن تخاف وتغير مسارها، وده بيضرب إيرادات القناة اللي هي شريان الحياة الاقتصادي لمصر. على المدى القصير، ارتفاع أسعار البترول هيزود فاتورة الاستيراد ويضغط على الموازنة. بس لو الطلب العالمي على الغاز زاد، مصر ممكن تستفيد كمصدر للغاز الطبيعي وتعوض جزء من الخسارة. السعودية والإمارات بيتلقوا ضربة مباشرة في بنيتهم التحتية، بس زي ما شرحنا ارتفاع أسعار البترول هيعوضهم بزيادة. كمان الحرب هتخلي علاقتهم الأمنية والعسكرية بأمريكا أقوى، وهتفتح باب لصفقات تسليح ضخمة. الأردن ولبنان وباقي الدول للأسف بيتضربوا مباشرة من غلاء أسعار الطاقة، انقطاع سلاسل الإمداد، وبعضها بيشيل عبء موجات النزوح واللاجئين اللي بتهرب من مناطق الصراع. في الآخر أنا جايالك النهاردة عشان نجاوب على سؤال واحد بس: مين المستفيد؟ والإجابة زي ما شفت مش بسيطة، بس ممكن نلخصها. المستفيد الأول تجار السلاح لوكهيد مارتن، نورثروب، ريثيون. كل صاروخ بيتضرب هو عقد جديد بالمليارات، وفي يوم واحد بس كسبوا 30 مليار دولار. المستفيد الثاني روسيا، ما بتحاربش وبتكسب كل دولار زيادة في برميل البترول، وبتنعش خزانتها، والطلب على غازها هيزيد بعد تعطل غاز قطر. المستفيد الثالث عمالقة الطاقة أكسن موبل، شيفرون، استفادوا من غلاء البترول وفتحوا أسواق جديدة عشان يغطوا النقص اللي حصل في الخليج. المستفيد الرابع اللي شايل ذهب، الذهب ضرب أرقام تاريخية وكل المستثمرين فيه كسبوا ثروات. المستفيد الخامس الاستراتيجية الأمريكية، أمريكا بتثبت رجليها العسكرية أكتر في المنطقة وبتفتح أسواق جديدة لشركات الطاقة بتاعتها. مين الخاسرين؟ الدول المستوردة للطاقة، الاقتصادات الناشئة والضعيفة، شركات الطيران والسياحة، وباختصار المواطن العادي في كل مكان في العالم اللي هيلاقي فاتورة البنزين والكهرباء والأكل بتغلى عليه كل يوم. والخاسر الأكبر في أي حرب دايماً بيكون المواطن العادي، مش الشركة ولا الدولة، الإنسان. وده اللي لازم نفضل فاهمينه وواعيينه كويس جداً، لأن الوعي هو أول خطوة عشان نحمي نفسنا من عالم بيتغير بالشكل ده.
لو الحلقة دي قدمت لك رؤية مختلفة وفهمتك اللي بيحصل ورا الستارة، ما تنساش تعمل سبسكرايب، تفعل الجرس، وانزل في الكومنتات قولي رأيك. مين في وجهة نظرك هو المستفيد الأكبر والأخطر من الأزمة دي؟ أشوفكم بخير. سلام.